هناك هاك عليه جميل هو اللي مي ان شاء الله الاحزاب السياسيه تفيق بهذه المسائل وتبدا الدوام نتاع النقاشات واختيار الحلول. تفضل شكرا. شكرا سيد الرئيس. اللي لازم نقوله سي تري فرسترون باش تسمع زملائنا اللي يتحدثوا على مسائل خضنا فيهم توا مدة عامين ولا حتى أكثر وما تنجمش تتكلم فيهم، لكن إن شاء الله في النقاش نحاولوا ونسيت سو راترابي دو دوني سون افي سور لي كيستيون. باهي نحن باش نحاولوا اليوم توا في سفيسه باش نختموا الحكايه هذه من غير ما نطولوا عليكم خاطر يظهر لي طويل شويه القعده. باش نتحدثوا على ممارسه حق الانتخاب العام، لانه وقت نتكلموا على سامحني استاذ سليم انت عطيك بالها وقت نتحدثوا على الانتخاب ou le suffrage universel qui est un principe général admis par les normes internationales. La première caractéristique والخاصيه الاولى نتاع الانتخاب هو أن الانتخاب يكون عام. ماذا يعني الانتخاب عام؟ يعني أنه لا يمكن أن نقصي أشخاص أو دي كاتيجوري دو بيرسون من هالحق وممارسة الحق هذا. القاعدة هذه نلقاوها في المواثيق الدولية كما قلت، نلقاوها في الإعلان العالمي لحقوق الإنسان. واضح وقت يتحدث عن الانتخاب يتحدث عن الانتخاب الاقتراع السري وعلى قدم المساواة بين الجميع. في العهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية نفس الشيء، دون قيود غير معقولة أن ينتخب وينتخب في انتخابات نزيهة بالاقتراع العام وعلى قدم المساواة. Et donc c'est quelque chose qui a été rabâché par tous les textes internationaux، قاعدة عامة. وهذايا تكرس في الدستور نتاعنا نتاع 2014 نتاع 27 جانفي. والتو داير بارونتيز كل مرة نغتنم الفرصة باش نعاود نحكي عليها الحكاية. التو المجلس التأسيسي نتاعنا مازال شهادة تصحيح في الورقة نتاعو في الباج داكوي نتاعو نتاع السيت دستور 26 جانفي. والله ماني عارف وقت باش يفيقوا من النوم. Oui, mais je suis désolé, il porte la date de sa signature, pas de son adoption. Mais bon, passons dessus. في الفصل 34 حقوق الانتخاب والاقتراع والترشح مضمونة، والفصل 21 متساويين في الحقوق والواجبات، وهذه الحقوق والحريات الفردية والعامة تستعمل وتكحل تمارس بالتساوي. وهذا كله يعني أنه لا يمكن أن يكون على كل حال إقصاءات غير معقولة ونلقاوهم بعد تكرس في المجال. اللي نحب نقوله هو أنه فما دوكيومون على كل حال صدر على 8 جمعيات نتاع المجتمع المدني ويهم الانتخابات بصفة عامة اللي سميناهم نحن لي ريكومونداسيون ولا التوصيات الانتخابية. و8 جمعيات هذه وقتاش صدرناه نحن هذايا الدوكيومون في ان باي في نوفمبر وقت الدستور مازال في ان بلان شانتيي. حد يتحدث عليهم، حد خدمنا عليهم مدة 7 شهور، 75 مقترح وتوصية فهم الكلام اللي تقال الكل، اللي قالوا رفيق تو واللي قالته سلسبيل واللي باش نقولوا انا زاد، لكن حد يتحدث عليهم. هل ديما cette exclusion de la part des décideurs des politiques de certaines choses, je ne sais pas c'est dû à quoi exactement. ونشوفوا 8 جمعيات على كل حال هذوما، منهم الجمعيه اللي عطت المشروع نتاع المجال الانتخابيه اللي هي جونيس سون فرونتيير، كانت موجوده في دون لوكتيت دو لا سوسيتي سيفيل اللي تكلمنا عليه. الوغ مشروع المجال الانتخابيه ايفيكتيفمون جاي من عند زوج جمعيات نتاع المجتمع المدني، تمت دونك تم تقديمه للمجلس و15 نائب تبناوه، وهذا هو اللي قاعد تخدم عليه اليوم. انكور اون فوا حاجه اخرى اللي تظهر لي انا غير معقوله كان نحبوا نعملوا ترافاي دونك ميثوديك راسيونيل. عندنا زوج لجان تخدم على نفس المشروع وما فهمتش علاش داير مش محطوطين ما يخدموش مع بعضهم. دونك قاعد نخمم انا كان الزوز يقولوا لي ديما لجنه الحريات باش تعطي راي فقط، ما علاش تخدم وقت نخليوها للتشريع العام بركه تخدم على روحها. كل حال هذا الكل يقول لي باش يخلي 3 لجان يخدموا، حتى الماليه تدخل فيها زاد كيف باهي شكشوكه مزيان. دونك من بعد مانيش عارف كان على بنت معين ولا على نقطه معينه ما يتفهموش الثلاثه، قالوا لي هكا وهكا هي لجنه التشريع العام هي اللي باش تقرر، اما العاد علاش يخدموا الاخرين. دونك جو نفوا اوكان سونس اسلا سوف نطولوا في المشاور ونزيد نعقدوا في الامور. اي بون مانتون اون فيرا سو سا فا دوني اون فان كونت.
الوغ اقتراع عام يعني عدم الاقصاء ولا بيكونخي. حسب رايي انا فما 4 نقاط اساسيه تهم المساله هذه. هي اولا مساله الاميه avec la grande surprise d'hier. الحاجه الثانيه هي مساله انتخاب التونسيين بالخارج. الحاجه الرابعه هي مشكله مكتب الاقتراع في الموجود، سهوله الاقتراع نفسه. والمساله الرابعه هي بأنا وثيقه باش نقوموا بالاقتراع بالتسجيل وبعد ذلك بالاقتراع. ما كنت تسجيل حتى عليه بالكدا السي رفيق، دونك جو باسي دسو تري رابيدمون. 4 مسائل يجري لي رابيدمون، كان نحبوا نعاودوا نرجعوا على بعض النقاط من بعد. فيما يخص الأمية، الفصل 83 تاع المشروع واضح، ووقت اللي شفناه الفصل هذايا هو التوجه تاع التوصيات تاع المجتمع المدني، وGSF في بارتي دو لوكتيت دو لا سوسيتي سيفيل. Et donc كان يقول ويحجر على الناخب الأمي استصحاب مرافق هذا الاقتراع. كلير الأمي أمي ما ينجمش لا يقرأ لا يكتب. Une autre question. Non, dans ce cas-là, ça ne pose aucun problème. Il a le même traitement que tous les autres votants. Donc ما عندي حتى مشكل. الناس اللي بتصوت الكل بيدخلوا واحد ولا الخير. دونك امي مش بون ابار لي بورتور دونديكاب اللي كان على كرسي لازم شكون يدزو وقت اللي يبدا ما ينجمش يستعمل يده فما شكون باش يصحي في بوقت ولا لي نون فويان. لكن بون سيغتان فو ديرون l'analphabète aussi est un porteur d'handicap. Mais bon, على كل حال في القوانين كلهم ils ont un statut à part. شنو نلقاو في التوصيات؟ في التوصيات واضحين نتاع المجتمع المدني، مش نعاود نرجعوا لهم ديما. التوصيه عدد 39 على الهيئة العليا المستقلة للانتخابات puisque personne ne l'a lu ou presque personne donc je prends l'occasion en tout cas de le lire. أن توفر وسائل التصويت للأشخاص الأميين مع احترام حقهم في سرية الاقتراع. معناتها الهيئة a une obligation de faciliter توفر الظروف الملائمة باش الأمي ينجم يصوت. شنو هي هذه في الهيئة. ديك الهيئة أظن نحكي لك عليها. راهو أخذ أنا نقول لهم ديما راهو كيما قال سلسبيل هي تقول اون انفونت با لو شود، انا نقول جون انفونت با لا روت. هذوما حاجات عملوهم لي سيستيم ديموكراتيك قبلنا نحن وكسروا عليهم سدهم وتحاركوا عليهم وتقاتلوا عليهم الناس. نحن نجيو تو باش نبداو من الجديد نمشيو نشوفوا كيس كي في ايور et on essaie de voir si ça convient ou pas et si ça convient. نحن تو قاعدين نرسيو في نظام ديمقراطي. Donc c'est avec ça qu'on peut y aller. التوصية الثانية على 18 يلزم السياسية والمجتمع المدني أن تساهم في جهود التوعية الانتخابية الموجهة للناخبين والناخبات الأميين وخاصة في المناطق الريفية. Donc il y a une opération d'éducation, de sensibilisation qui se fait préalablement. باش نفسر للأمي كيفاش يمشي يصوت. والتوصية الانتخابية الأخرى عدد 37 يجب على الهيئة العليا أونكور اتخاذ التدابير المناسبة الملائمة بالنسبة للأميين بما في ذلك إعداد الوسائل المناسبة للتعميم والتبسيط بما يمكنهم من التصويت عن وعي ويجعل بالتالي ممارستهم لهذا الحق فعلا حرا. Bien sûr, خاطر المبدأ هو كنقولوا نحن le suffrage universel, il est universel, il est général, mais il est aussi secret. Et donc انا كنحط واحد يمشي مع الامي ما عادش فما سكري دو فوت. باهي هذوما التوصيات، هذا ايش تقول المشروع. ابخي نجيو نقولوا شنو دونك الاشكاليه، علاش نتحدثوا على هالاشكاليه هذه؟ على خاطر نحن انا ان توكا ما ديكوفيرت دو 23 اكتوبر مش انه النهضه ايو لا ماجوريتي، نو سا سيتي بريفيزيبل. انا ما ديكوفيرت سيتي كو انا عايش مع 1,800,000 امي في تونس. وانا يونيفرسيتير مدب pour moi c'était quelque chose بحال قربت كنت نجاهل. 1,800,000 أمي يا عباد الله. كسمعت معز يحكي فيها على في الراديو كلمته من بعد قلت له فاش تخرج؟ قال لي بروح لي ستاتستيك تاع الياناس. مشيت للياناس نلقى effectivement on est en 2004 en tout cas les statistiques on est à 22% de la population qui est analphabète. قالوا تخاف توا. ما يهمش مازال بعد ما نوصلوا في النقاش هو فما تحليل آخر. وهي سيدي هاد حما نقول لكم ماني عملت لوبسيرفاسيون الكتورال. انا شفت ناس يبكيو في الخروج يبكي يقول رئيس المكتب الاقتراعي يقول له ما لقيتش شنو نعمل يا خويا شو قلت لهم على الام هاني باك بلس 10
انا وقت دخلت لريانا بعد شو نمشي نصوت خذيت الافيش في يدي مش المجال البلدان دو فوت قلبي خسر عليه وبورتو نعرف شكون باش نصوت ونعرف النمر نتاع القائمه اللي نصوت لها لكن كنت وصلت السخطه هذه قدامي قلت الهم نمشي لها تصور واحد امي مسكينه صافي ما كانت سي لا سيتواسيون تاع امي راه امي ما يعرفش يقرا اسم النهج ما يعرف حتى شيء وقت يلقى حاجه ما قدامه ما يفهم حتى شيء يكومبرون ريان سي دي سيني alors parce qu'on a en plus في الانتخابات تاع 2011 on a eu un illuminé في اليزيد قول تحمل مسؤوليتها ونذكر اسمه سي العاشوري اللي قال لو بولتان دو فوت اي سكري سكري ديتا حتى حد يشوفه يا ودي اصلح حالك يا ودي اجعل منه يا ودي مدوا للناس خلي تتسانس بيه خلي تشوفه لا ها علاش تدلسوه صحيح يا رجال ما دلسوش في امريكا ما دلسوش في البلدان تاع العالم الكل اللي تنشر السبيسيمان تاع البولتان فوت كان في تونس في دلسوه Et donc, qu'est-ce qu'on a fait? On a découvert le bulletin de vote dans الاختراع. Donc, الأمي كيف تحب يفهم؟ ما يعرف حتى شيء، ما ينجمش يصور. غاية البولتان دو فوت. جريدة. جريدة. Mal conçu en plus. Là, effectivement, ça c'est une photo que j'ai prise à le site Tanawet. Il disait attention, redoublez. Alors là, c'est de à côté. En plus, c'est une conception. Comment ça a été fait? لا شو هذا شو اللي بهجني انا اللي بهجني سي تمشي تاخذ لي بولتان دو فوت موجودين مثلا en Afrique subsaharienne تشوف الكونسيبسيون كيفاش نوريكم التصوير دونك ليكسبيريونس موجوده وبروفي ورودي علاش ما خديناهاش مانيش فاهم باهي Et donc, هذه المشكلة تاع la conception du bulletin de vote. نتحدث عن ليسا سبيل نتحدث عن ليسا رفيق الكل donc je ne vais pas revenir dessus. هذه مشكلة كبيرة برشا la conception du bulletin de vote. هو بيدو سي عاشوري وقت يسالوه عن سيرتان مومون وقت يحضر في الوحدة قال نحن باش نحطوا الأسامي نتاع اللي موجودين في وسط كل ليستة في وسط البولتان دو فوت. Non mais ça va pas là. Oui, tout à fait au début, parce qu'ils ne pensaient pas, ils ne savaient pas ce que c'était. Bien. Alors moi, ce que j'ai découvert aussi, c'est ça. C'est que le 25 avril 2013, encore un détail, وزارة الشؤون الاجتماعية عملت دي سيكل دو فورماسيون للأميين باش تعلمهم كيف يصوتوا. يرحم والديك يرحم والديك علمتهم كيفاش يقراوا الحق. لا وهذا سي ان غوفرنمون بوليتيزي ونعرفوه في وسط الترويكا ايتترا. كومون فو فيت؟ حد يسمع بهم انا جو فيان ديكوفري سو تروك لا. Donc ils ont fait des cycles de formation, l'OMI, avec des simulations, etc. pour pouvoir. Hein? Oui, oui, bien sûr, on peut passer le message qu'on veut. Bien sûr. Bien. والبارح يصير le 14 mars. الفصل اللي شفناه المشروع شنو يقول وبعد نسمع اللي نصوتوا كما قال سي فرحات وسي رفيق اتسيتيرا نصوتوا على في وسط اللجنه اللي حاضرين فيها كان 13 على 22 ب9 ضد 4. علاش؟ الاصطحاب الامي في الخلوه ما تعرف اما انا سونطون ولا ان ديسونطون ولا ان كونجوان واحد في العائله معناها يصطحب باش يحط الكروه في بقعته. Et donc il prenait le ballon, ton ballon. Alors que tu تقول للناس ما بعدش نعمل، لا يقول لك مازلنا باش نمشيو للبلانيير، باش نمشيو للجلسه العامه تو يطيح. هي ما علاش نضيعوا في وقتنا حاطينه توا. مش با شونداج، سي بور épuiser. سي بور épuiser لي جون. ما في حتى شيء اخر، حتى جوستيفيكاتيف اخر، لانهم هما بيدهم وقت اللي تسالهم اتيتر بريفي لي بيرسون كي اون فوتي بور، يقول لك كي تنوصلوا للجلسه العامه تطيح. من عادة تحط فيها؟ لا جيم دو. هاي سيدي هاو في البلدان اللي فيها الأميين شعب. اخذوا الشعب سيدي dans les pays africains. Le spécimen premièrement il est publié. ويتعمل اون افيش ويتلصق على الحيوط في البلاد الكل. ويتحط في وسط الجرايد. ومدة شهر على الأقل قبل الانتخابات نعرفوا كيفاش le bulletin se présente. Ou qu'est-ce qu'il y a? Le mode d'emploi au début, ou les colonnes qui sont séparées, ما عادش نحط انا مع الكروه الواحد وقت هو باش نبلغ. ومن بعد شنعمل؟ دي سيونس بوبليك دون لا رو. نفسر للناس بولتان جيان ونقول لهم هاو كيفاش تصور، هاو كيفاش تعمل، هاو كيفاش تشوفها الحكايه هذه.
والاحزاب اللي خدمتهم معاه بيان سور. لا الحزب يجي يقول انت عامل دواء هادي ولا هادي يدافع على روحه، وهذيك حاجه. على كل حال يفسر للامي كيفاش يستعمل سو بولتان. ونقولوا نحن كان في الدول المتخلفه، لا ها في الدول المتقدمه، ها في الولايات المتحده الامريكيه. ان بيي ديموقراطيك، لو بولتان دو فوت يلي بلانكاردي على الحيوط الكل دون لي زونفيرون تاع مكتب الاقتراع باش الناس تشوفوا قبل، ومكتوب عليه سبيسيمان باش ما نجموش نعملوا. وفي دون سيغتان زيتا في امريكا يوزعوا هذايا للناس الكل، لو سبيسيمان دو بولتان فوت اي لو مود دومبلوا قبل باش الناس تقرا، باش الناس تفهم، باش الناس حتى اللي ماهوش قاري يفسروا له كيفاش يعمل، لكن مش يديكوفر لو بولتان في الخلوه، سا با سانس. ثانيا تونسيين بالخارج مشكله كبيره، مشكله كبيره. وقت تحدثنا لمده اشهر على في اطار 8 جمعيات تاع المجتمع المدني حكينا عليها المشكله هذه، لانه هم اللي شيفر قال عليهم رفيق بكري. نحن عندنا 18 نائب على تونسيين بالخارج، هكا ولا 17 ولا 18 و 18 لا 17 بور ان نومبر دو فوتون نعرفوه نحن قداش، ونعرفوا ديسبيرسيون دو كور الكتورال. نعرفوا انه كان باش نعملوا نحن ان فوت بريزونسيال، يعني انه الناخب يجب ان يمشي لمكتب الاقتراع باش يصوت. On va avoir à peu près le même taux de participation. Très faible, bien sûr. Un taux très très faible. واللي صرفنا عليه فلوس في الكلفه نتاع الانتخابات اغلى برشا من الانتخابات على المستوى الوطني. هذيك حاجه. Ça c'est une سوسيولوج pour ça. الفصل 58 شو يقول تاع يجري التصويت حسب الدوائر الانتخابيه ودائره للمواطنين بالخارج وكل دائره فيها 10. دونك المشروع اللي عندنا بتاع جي اس اف يقول التوانسه بالخارج الكل في دائره واحده، ما عادش كيف قبل في 5 دوائر. والدائره ما يكون فيها كان 10 دونك اون فا ديسوندر دو 17 à 10 قامت القياده. كيفاش نقصتونا في عدد النائبين نتاعنا. وعتيد افي ميو ils ont dit 5. وهذا كله الواحد لازم يفهم لا فيلوزوفي كي ديغيغ. يعني أن منظمات المجتمع المدني كل معارضة مبدئيا الانتخابات في الخارج فو لا كاليتي نتاعها التشريعية ما تحدث على الرئاسية، ولكن هاكم كلهم حاولوا يلقاو كيلكو شوز بور كونتونتي اللي نجموا يتوقعوه باش يصير. دونك واحد قال 10 برك من 17، وعتيد ان بو بلو كوراجو قالوا 5. هي حق دستوري متفاهمين فيه، لكن انا هذا نقول، لكن سي لا كيستيون كو جو بوز مانتون افكتيفمون هو حق دستوري موافقين فيه، كل تونسي عنده الحق باش يصوت، لكن جو في مودولي لو اكزercice دو دروا سويفون لا سيتواسيون اون سو تروف. هذا كل يخلينا دونك الفصل زاد 54 هذايا فيما يخص 3 ايام انتخابات ونهارين قبل الانتخابات على المستوى المحلي الوطني اتسيتيرا سا كوز دي بروبليم انورم. دونك شي خلينا نوصلوا كم حل. انا حسب رايي انا لازمنا نحاولوا نلقاو الحل باش يكون الانتخاب عام، يعني انه التونسيين بالخارج يصوتوا ونعطيوهم عدد المقاعد وعدد نواب يساوي العدد نتاعهم في الخارج. اللي ديما هما يزارونتيزا 1 مليون، ما نعرفوا اللي هما 700,000. دونك 700,000 سي ديفيرون دو 1 مليون حسب لي كارت كونسولير. شي خلينا نعمل انكور اون فوا يودي انا مانيش نخلق حتى شيء جديد موجود في الممارسات الاجنبيه. Il y a des votes qui ne sont pas présidentiels. دونك ما نطلبش فيه الناخب باش يتحول لمكتب الاقتراع. وهذا لو غران بروبليم في الخارج. وقت vous avez un votant، نحن في تونس المكتب الاقتراع عملناه 5 و 7 كيلومتر ما ينجمش يمشي له بعيد عليه. ما اللي تعمل له بيرو دو فوت 3000 كيلومتر و 4000 كيلومتر كيفاش يمشي له؟ وتقول له 3 ايام في التصويت وهما الخميس والجمعه والسبت. دونك دي جور اوفرابل يوقف خدمته ياخذ الطياره باش يمشي يصوت. Ça n'a aucun sens. Donc soyons réalistes. كيفاش نقوموا به؟ تقول لي اي هذا النون بريزونسيال كيفاش؟ يقول لي انا ما بدعتوش. في العالم المتقدم المتحضر الديمقراطيك يستعملوا فيه. Et donc essayons de voir comment il le faut ونحاولوا نعملوا كيفه ونجربوا على كل حال. يا سيدي في الاتحاد الاوروبي فما 16 دوله على 25 تستعمل
في التصويت عن بعد بالبريد. موجود les statistiques, c'est pas moi qui les invente, c'est un rapport du Sénat français. تعمل pour les députés وقت يجاوبوا باش يفون approuver l'élection postale par la poste. فيها فرود كبير. ليه فماش فرود كبير عايش؟ حسبوا رايكم انتوما. 15 16 دولة أوروبية تسمح بالفرود. Regardez le rapport qui se termine par quoi? Ces modalités de vote à distance n'ont débouché sur aucun contentieux électoral. Aucun. Aucun contentieux électoral. Donc s'il n'y a pas eu de contentieux, c'est qu'il n'y a pas eu de fraude, ou alors elle est tellement minime qu'on a considéré que ça ne valait pas la peine de faire un contentieux pour ça. Et donc, يا خويا شنو نمشيو نشوفوا كيف يعملوا فيها العملية. العملية أنا درستها، شوف كيف يعملوا. Mais je ne vais pas l'expliquer ici, ça demande beaucoup trop de temps. لكن il y a des garanties. موجودين. Un petit aperçu, la personne qui s'inscrit obtient avec son adresse deux bulletins deux enveloppes, واحدة في وسط واحدة أخرى. يحطهم ياخذ نهار يوم الاختراع ياخذ l'enveloppe الأولانية في وسطها ان بولتان يحط الشوا نتاعو يسكر l'enveloppe الأولانية يحطها في l'enveloppe الثانية ويبعثها parce qu'elle est déjà affranchie donc il n'y a pas de truc dessus وتمشي vers un centre de collecte. وقت اللي تاخذ le centre de collecte avec la première enveloppe on sait que c'est une enveloppe qui a été émise par le service consulaire مثلا. نحلوا الأولانية لكن الثانية ما نحلوهاش اللي فيها الفوت. On gère les enveloppes automobiles et le dépouillement se fait le jour du dépouillement national. Et ça marche. Ça marche. Ça marche. Bon, on dirait, ما نحبوش الأميين يدخلوا معاه شكون ينجم يأثر عليه في الخلوة. هذا باش يكون عنده enveloppe في دار وينجم يأثر عليه هو في الدار. On travaille sur 700 000 personnes. C'est pas la catastrophe. Mais en tout cas, je préfère de loin avoir ça que voir des partis qui peuvent mobiliser à l'étranger, voir seulement leurs sympathisants se déplacer pour voter. Parce qu'ils sont payés. Et donc, bon, je ne rentre pas dans ces considérations. L'Assemblée parlementaire du Conseil de l'Europe. L'Assemblée parlementaire du Conseil de l'Europe. Je تطلب من الدول نتاع الاتحاد الأوروبي. Clairement, étant donné l'importance du droit de vote dans une société démocratique, les pays membres du Conseil de l'Europe devraient permettre à leurs citoyens vivant à l'étranger de voter aux élections nationales en tenant compte de la complexité des différents systèmes électoraux. Ils devraient prendre les mesures appropriées pour faciliter autant que possible l'exercice de ce droit, notamment en considérant le vote par correspondance. Quel est le Parlement européen qui demande aux États qui ne l'ont pas fait de le faire. Et donc pour moi, ça ne pose aucun problème. Il reste ainsi suffire d'étudier cette possibilité et de voir sa faisabilité. On ne toquera pas. C'est tout. ثالثا مكتب الاختراع. اختراع عام يعني انه جو في دوار تروفي مكتب الاختراع بجنبي. ما نمشيلوش 20 كيلومتر. انا جو سافي با كو سا اكزيستي. حتى il y a eu des études qui ont été faites maintenant. Il y a eu des électeurs في تونس اللي مكتب الاختراع بعيد عليهم اكثر من 10 كيلومترات. اكثر من 10 كيلومترات في جهه ريفيه. سي inaccessible. نقولوا للولاد الصغار ساكنين يعملوا 5 كيلومتر في شويه قراب. Et donc c'est ne pas reconnaître le droit à l'éducation. واللي باش يخترع يعمل 10 كيلومتر. اما تقول له يدبر راسه ولا تخلي الاحزاب يدبر راسه. نجيب له كابينه باش تهزه. وكاس برود. والحاجه الاخرى نجي انا شنو نعمل؟ نقول هو عنده الحق في الاختراع ونعمل له مكتب الاختراع بجنبه، لكن نعمل له فيه 900 واحد ينخدم. معناها لازم يشد الصف 3 سوايع. سي امبوسيبل. حاجه ماهيش معقوله. En 2011, وقت اللي قلت يا ولادي سي با بوسيبل راهو 800 او موان وقت اللي تحطت في النص. قالوا لي لا سي بور ريدوير لو نومبر دي bureaux de vote pour qu'on puisse les observer et les contrôler. لكن وقت اللي شفناه نحن صار في الوحداج انه الناس اللي شاد الصف مده 3 سوايع يا دو مارشانداج بوليتيك في الصف. على خاطر فما ان نومبر تري امبورطون دو بيرسون يشدوا الصف لكن ما يعرفش روحه شكون باش يصوت. دونك سي لا سيب دي بارتي بوليتيك. Et on a vu du marchandage. ناس تمشي له. أنا خارج من البيرو دوبسيرفاسيون اللي فيه واحد طبيب محترم نعرفه. نون دونتيست. عيط لي قال لي يا شوف قلت له اش بيك؟ مشيت صباح الخير صباح الخير. قال لي شكون باش نصوت؟ شنو قلت له؟ قال لي شكون باش تصوت؟ قلت له عشان أنت طبيب تسألني توا نهار شاد الصف باش تصوت تقول لي شكون باش تصوت؟ حرام عليك شو اسمعني بعد الغشاء. Je dois devoir changer de sens. Bien.
توصية نتاع المجتمع المدني 38 ينبغي على الهيئة العليا المستقلة للانتخابات أن توزع مكاتب الاقتراع توزيعا جيدا في كامل أنحاء التراب التونسي لتقريبها قدر الإمكان من الناخبين والناخبات. دونك لا بروكسيميتي دو بيرو دو فوت. وقت مرة تحدثت مع المسؤول وأنت هذا تحكي لنا سي رفيق على المشية بتاعك للهند. خاطر أنا وسافيك سي لا بلو امبورتونت انستانس électorale du monde. 850 مليون ناخب. 850 مليون ناخب يا حبيبي. هند. D'ailleurs, c'est un département presque ministériel. يسمع يزيد تحت حتى في استدلال. C'est quelque chose d'inimaginable. Alors, je قال لي مرة واحد من الهيئة نتاعو قال لي نحن la concrétisation du droit général du vote الاقتراع العام تعرفش خلاهم يعملوا ولا les urnes يدخلوا في الأدغال نتاع الهند à dos d'éléphant. à dos d'éléphant pour aller en Afghanistan, ça a été à Dodan, comme à Tunis, dans les élections en Afghanistan. Leur grand problème, c'était la location de les urnes à l'endroit où il fallait voter. En plus, pour هذا كله علاش؟ لأنه وقت الفول. الله يسامحك. التوسعة عدد 59. الحد من عدد الناخبين في كل مكتب. هذه الديسكسيون صارت ما بين لوكتات ولا سوسيتي سيفيل وقت تحدثنا عليها. هاي سيدي كلنا موافقين 800 برشا. لكن شو الحد؟ ما تبقى في حتى رابور انترناسيونال في حتى ايتود انترناسيونال ان شيفر. يقول لك il faut que ça soit quelque chose de fluide. هكا هو. فلويد كيفاش؟ يجي يقول لك حط انت 800 لكن اعمل 2 زورن و 4 ايزولوار و 10 ممبر دو بيرو دو فوت. تتعدى فيسا الحكايه. دونك الكل حكايه misère. Je pense que le nombre de votants ne peut pas dépasser 500. 500 mais j'ai eu sorti qu'il y en a 450. 450 ça fait 450 minutes. C'est une fluidité normale et acceptable. لكن ما نخدمش بالسبعه. السبعه نون ستوب. حتى les membres du bureau de vote هما مش يعملوا ديبويمون بعد 12 ساعه خدمه à ce rythme là ils sont KO. عشان c'est normal les résultats يتحطوا في الليل ويتسكر عليهم. Et ça, c'est des images qu'on voit. نحن نحبوا مكتب نتاع الاقتراع رفيق يعرفوا خاطر حوس برشا في البلدان هذوما يفين فير اليوم تحت شجره يعملوا يدوروا بحبل لا بارتي ريزيرفي او فوت كوردون ما يدخلوا حتى حد فما واحد جيش في البدايات نتاعو واقف نون لوان دونك يل سيرفي لي ديبوردمون بوسيبل لكن جو نكاس با لا تيت لازم المكتب يكون بجدد الناخب يعمل خطوتين يمشي يصوت هذيك القاعده اي دونك توت لي هاو اللي يهزوا في الليزور ها هو الوحده بتاع فوت اون بلان حتى اليوم نتقدموا اكثر وتولي عندنا امكانيات اخرى وقلتها قبل الوقت اللي في ليزي في 2011 il faut prévoir les urnes mobiles كهرباء بتاع ليزي فيها un président ou un membre ou l'urne موجوده معاهم و un ou deux observateurs ويحوس في الكومباني غدة النهار ويمشي من الدار للدار والناس تصوت كاتروموتريس ويروح بها للسونتر دو ديبويمون تتعمل. لا فوق يمشوا مع بوليس ولا مع واحد في الجيش مع فوق يعني عندنا 30,000 جيش هذيك خدمتهم ما فماش خدمه اخرى. سي تو سي سامبل. الوثيقه التي تسمح بالاقتراع بور تيرميني تري رابيدمون هذه زادت كيف سكونكور على او كاركتير جينيرال دو دو فوت لانه شو يقول هو الواحد نحن المره اللي فاتت شدينا في بطاقه التعريف وما سيبناش وقلنا اللي ما عندوش بطاقه تعريف ما يصوتش وما يسجلش قلنا يصلح حالك بيجعل منكم يا اخي بطاقه التعريف علاه نحن شادين فيها على خاطر هي اللي تسمح ب نلقاو فيها الهويه نتاع الشخص. شنو هي الهويه نتاع الشخص؟ هي تصويرته واسمه واللقب نتاعو اكسترا وباش نتحققوا انه موجود في الليسته العدد نتاع بطاقه التعريف. هذوما يا سيدي يجي نشوفوهم في اي وثيقه رسميه اخرى موجودين نلقاوهم في الباسبور ونلقاوهم في البيرمي دو كوندوير والزوز دابري لي سبيسياليست يقول لك نون فالسيفيابل لانه التصويره امبريمي في وسط الدوكيومون ما تنجمش تتنحى وتتبدل ولانه سي بلاستيفي اي دونك سي ان دوكيومون كي فيابل. دونك علاش شادين كان في بطاقه التعريف هو في المشروع يقول بطاقه التعريف الوطنيه وجواز السفر او جواز السفر
حتى اللي عايش في تونس donc pas nécessairement à l'étranger. لكن je ne sais pas pourquoi on n'a pas fait le pas supplémentaire. alors que في التوصيات تاع المجتمع المدني قلناه جواز السفر او رخص السياقه. هذا يخلي il y a une plus grande liberté ou surtout une concrétisation تاع le droit donc de voter, de s'inscrire et de pouvoir voter. اللي تصور انسان مشى سجل وليله الفوت ضيع بطاقه التعريف نتاعو. Ah ben, c'est quelqu'un est exclu aujourd'hui, d'après les textes, d'après la loi 35, il n'a pas le droit de voter. Il y a quel fait قلبه ويصوت. لا ما ينجمش يضيع صوت به. ينجم يصوت كان بطاقه التعريف. احنا مشينا اكثر من هكا. لا بيروقراسي تونيزيان a fait que نهار اللي باش نسجل انا الناخب كان يبدا على بطاقه التعريف نتاعو فما تاريخ اصدار بطاقه تعريف مغاير اللي موجود في الباس تاع الكارت دونتي ناسيونال ما يتسجلش. alors que ça sert à rien du tout. فحتى utilité. Et donc, il dit effectivement que ces documents-là doivent être en plus ajoutés dans le texte et permettre donc de voter. Les réflexions, la présentation, vous la trouvez sur mon site, comme d'habitude. Merci pour l'attention.